البارحة 40 طيارة فاتت من ورانا ما وقعناها. يلا ما طيح. ما عندنا سلاح. ما ما عندنا مضادات هذه، عمي رادنا سلاح. هذا سلاح الزم. لا لا، نكون واقعيين، يعني شنو احنا حدود هذا جونا مفتوح، شنو اسرائيل تفوت بطيارات فوقنا؟ ما ترهم عمي، احنا دولة اسلاميه. لا لا يا عم حبيبي، هاي سفاراتهم هنا مفتوحه. لا ما يصير. على اسرائيل. يعني كيفك انت؟ طيران اسرائيلية فوقنا البحر الليل كله. لا والله. الله ما يقبل. اي والله يا رادنا. يعني ضحكني يسوي ضحكني. لا لا. سوالف هاي تعبانه. طيح الطيران. والله العظيم شو يطيح طيران انت؟ لا شلون بعد؟ شو يطيح من صياده؟ طلع باكستان تعبانه، طلعت قنبلة نوويه، احنا لازم نمتلك قنبلة نوويه، عندنا نفط، عندنا سلاح. انت والاحزاب هاي والميليشيات اللي عندك انت. يا اخي عندنا خير، احنا لازم ما فهمناك، تريد قنبلة، تريد تناشد في الاسلام، انت تريد توحيد. احنا لازم رادنا سلاح رديع، انه هاي الطيران الاسرائيلي نوقعها، الطيران التركية لازم رادنا. هسه انت سلاحك كله سيليكون وفلر وهالسوالف، تقعد انت. العظيم اول ما يصير قتال انا واحد اول واحد بيرة.